في وقت من الأوقات لما الناس كانت بتسمع كلمة الرحاب كانت بتسمع يمكن جنبها كلمة كومباوند للمرات الأولى، لأنه من أوائل الكومباوندات اللي اتعملت في مصر مع دريم لاند وغيرهم. مع الوقت الرحاب بقت نمط للسكن موجود في أماكن كتير. رحلتنا هتكون جوه الرحاب، فلو كنت جديد في القناة اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا أول بأول. ويلا بينا بسرعة نبدأ جولتنا ورحلتنا النهاردة. هنبدأ الرحلة من هنا من ميدان أحمد عرابي، واللي قدامنا دي هي مباني داخل الرحاب، وتقريبا احنا هنا عند نهاية الرحاب بالفعل في الجزء اللي قدامنا. احنا موجودين في شارع يوسف السباعي، وبنتحرك اهو احنا رايحين على كومباوند مهم ومن الكومباوندات القديمة والرائدة في مصر، ولكنه كومباوند مميز وحجمه كبير، بيوصل ان احنا ممكن نسميه مدينة الرحاب. من شارع يوسف السباعي دخلنا على محور محمد نجيب، وشايفين تكرار وطريقة وتميز تسمية الشوارع في مصر. من أديب اللي هو يوسف السباعي بنعدي ميدان زعيم وطني أحمد عرابي، ومنه لشارع رئيس جمهورية سابق وهو محمد نجيب. الجزء اللي على شمالنا ده كله داخل مدينة الرحاب، وهنشوف قد ايه امتداد المدينة كبير جدا جدا. والكنيسة اللي على شمالنا جوه مدينة الرحاب بالفعل، وهي كنيسة السيدة العذراء. محطة البنزين اللي على شمالنا هي محطة موبيل الرحاب اللي موجودة على بوابة 13، واحنا في طريقنا البوابة 6 اللي نقدر ندخل منها، لان مش كل البوابات مفتوحة للزائرين. احنا دلوقتي موجودين في التجمع الاول، والمباني اللي موجودة على يميننا دي هي حي البنفسج، وواحد من اهم احياء القاهرة الجديدة كلها، وبيتكون من منطقتين، منطقة عمارات ومنطقة فيلات. موجود جوه حي البنفسج يمكن كل الخدمات التعليمية والترفيهية والطبية. واحنا موجودين دلوقتي في شرق حي البنفسج على محور محمد نجيب. حدود الحي التانية طريق يوسف السباعي من الشمال اللي كنا فيه، واحمد شوقي من الغرب، ومحور جمال عبد الناصر والتسعين الجنوبي من الجنوب. يعني زي ما حضراتكم شايفين الرحاب اللي موجودة على شمالنا تعتبر واحدة من أحياء التجمع، لكن احنا ممكن نقول عليه حي قائم بذاته كده زي مدينتي. التجمع الأول موقعه مميز جدا، وموجود على شوارع ومحاور مهمة جوه القاهرة الجديدة، يمكن على بعد 10 دقايق من التجمع الخامس، و25 دقيقة لمطار القاهرة، و30 دقيقة لمدينتي، و40 دقيقة للعاصمة الإدارية الجديدة. الشوارع هنا يمكن اتساعاتها مميزة جدا زي ما حضراتكم شايفين، والعمارات طبعا مميزة ومساحاتها رائعة، والتشطيب مميز بشكل كبير، لكن برضو الأسعار غالية بشكل كبير جدا. زي ما حضراتكم شايفين احنا هندخل يمين كده وهنطلع على الكوبري اللي موجود قدامكم، والكوبري اللي موجود قدامكم ده هو كوبري الرحاب، واللي متسمي على اسم فنان الشعب سيد درويش. دخلنا بالفعل كده بقى من محور محمد نجيب رئيس جمهورية سابق لمحور رئيس جمهورية سابق برضو، وهو محور السادات اللي متسمي على اسم الرئيس السابق او الرئيس الاسبق بقى محمد انور السادات. زي ما حضراتكم شايفين لسه موجود حي بنفسج موجود على يمنا، واحنا لسه موجودين في التجمع الاول. وموجود في التجمع الاول حي بنفسج وحي الياسمين وحي القرنفل وحي المستثمرين الشماليه وامتدادها. من اهم المعالم اللي موجوده في التجمع الاول نادي وادي دجله، واحنا زي ما حضراتكم شايفين كده موجودين في محور السادات، وهنعمل يوتيرن من الجزء اللي جاي ده وهنطلع على كوبري الرحاب، واحنا في طريقنا البوابه 6 اللي هندخل منها لمسار حلقتنا النهارده وهو مدينه الرحاب. عايزين نقول ان القاهرة الجديدة واحدة من مدن الجيل الثالث، ومساحتها حوالي 70,000 فدان. طبعا لو حابب تسكن في التجمع الاول، يمكن اهم المميزات التقسيم والتخطيط الهندسي الرائع جدا لمجاورات الحي. يمكن توزيع كمان الجناين والمسطحات الخضراء هنا مميز جدا. طبعا موجود كل الخدمات الاساسية والفرعية، وعدد كبير من اماكن الخروج والترفيه. احنا ما زلنا موجودين دلوقتي في محور السادات جوه القاهرة الجديدة، وواضح يعني ان التجمع عموما من اكبر واكتر الاحياء الراقية في مصر. والقاهرة الجديدة إداريا تابعة لمحافظة القاهرة، وإداريا تابعة لهيئة المجتمعات العمرانية الجديدة. احنا بالفعل طلعنا الكوبري اللي هو كوبري الرحاب، واحنا في طريقنا لمدينة الرحاب. يمكن احنا كان لينا جولة قبل كده في التجمع الخامس.
يعني بنسأل بقى، هل التجمع الأول أجمل ولا التجمع الخامس؟ بصراحة الاتنين حلوين، والرأي بيختلف من إنسان لإنسان ومن مكان لمكان تاني. آه، كنا حكينا قبل كده ان القاهرة الجديدة اتعملت بالتزامن مع انشاء الطريق الدائري، واللي كان الهدف منه انه يربط القاهرة الكبرى كلها ببعضها بطريق حواليها. طبعا مع مرور الوقت بقت القاهرة الجديدة امتداد للقاهرة ككل، يعني بقى كمان اصبح موقعها حيوي جدا، وبتحيط بيها مدينة نصر ومصر الجديدة ومدينة الشروق والعاصمة الإدارية الجديدة، ويعني بقت موجودة في منطقة حيوية بشكل كبير. احنا زي ما كنا شايفين، احنا دلوقتي هتلاقوا معظم اللي موجود على يمنا دي مجموعة كده من الكومباوندات اللي موجودة قدام مدينة الرحاب، وهي اللي موجودة على شمالنا. وزي ما حضراتكم شايفين كده الأسوار الشجرية اللي موجودة على أسوار مدينة الرحاب، وكل المباني اللي موجودة على شمالنا دي موجودة بالفعل جوه مسار حلقتنا النهاردة، وهو مدينة الرحاب. يمكن احنا عدينا على كومباوند الباتيو وكومباوند جولدن هايتس، وفي كومباوند الطلائع وكومباوند فيلينو وكومباوند اكاسيا واكاسيا مول، واحنا ما زلنا مع بعض بنتمشى جوه شوارع التجمع الواسعة والاشجار المميزة والتخطيط الرائع والمنظم. القاهرة الجديدة موجودة في شرق القاهرة، شرق الطريق الدائري، في المسافة المحصورة بين طريق القاهرة السويس الصحراوي وطريق القاهرة العين السخنة. القاهرة الجديدة كمان يمكن من أهم مميزاتها إنها مرتفعة عن سطح البحر، وعشان كده لما هتكونوا في القاهرة الجديدة أو التجمع هتلاقوا الجو هنا يمكن ألطف من القاهرة وأقل بحوالي 5 درجات مئوية. احنا لسه موجودين في محور السادات ورايحين على الرحاب، وهي اللي موجودة على شمالنا، وبالفعل البوابة اللي هندخل منها هي بوابة 6 اللي موجود على ناصيتها كده المول، هو مول زيارد اللي موجود على شمالنا دلوقتي. لكن احنا طبعا هنضطر ان احنا نمشي لقدام شوية عشان نقدر نعمل يوتيرن وندخل من البوابة واللي هتكون مسار حلقتنا النهاردة مدينة الرحاب. ادي كومباوند اكاسيا هو اللي موجود على يمنا دلوقتي، ولسه موجودين في محور السادات. لو حكينا شوية عن القاهرة الجديدة، عايز أقول لكم إن القاهرة الجديدة فيها جامعات كتير جدا، منهم الجامعة الأمريكية والجامعة الألمانية والجامعة الكندية وأكاديمية القاهرة الجديدة وجامعة المستقبل وأكاديمية الشرطة ومدرسة يابانية. كمان يعني لو اتكلمت عن الرياضة في التجمع فانت هتلاقي نادي القاهرة الجديدة ونادي وادي دجلة ونادي الطيران والزهور وبلاتينيوم ونادي كود وبترو سبورت ولايف سبورت والقطامية وملاعب الجولف في منتجع جولف القطامية. طبعا عشان توصل هنا ففي خطوط مواصلات عامة كتير بتربط التجمع بالعباسية وميدان السيدة عيشة وميدان رمسيس وبكل نواحي مدينة نصر. احنا زي ما حضراتكم شايفين بقى هنعمل او هنلف من الجزء ده، وهتكون الرحاب هي اللي موجودة على يمنا بعد ما نلف، وهنروح زي ما قلت لكم على بوابة 6 وهي البوابة اللي هنقدر ندخل منها عشان نزور مدينة الرحاب. عايز اقول لكم موجود جوه القاهرة الجديدة خطوط مواصلات داخلية، وطبعا حاليا بيتم انشاء مشروع المونوريل واللي هيربطها كمان بالعاصمة الإدارية الجديدة. عموما زي ما احنا ملاحظين فالمنطقة بصفة عامة هي منطقة سكنية، كمان هي منطقة ترفيهية ورياضية ومنطقة تسوق بامتياز. موجود في التجمع عدد لا حصر ليه من المولات، سواء المشهورة أو اللي بتخدم كل التجمعات السكنية اللي موجودة جوه التجمع. زي ما حضراتكم شايفين اهو على يمنا مول من المولات اللي موجودة في التجمع، وهو المول اللي موجود جوه مدينة الرحاب وهو مول زيارد اللي احنا واللي موجود على ناصية او على بداية المدخل بتاع بوابة 6 اللي احنا هندخل منها دلوقتي حالا. احنا خلاص بقى عدينا بوابة 5 وعدينا المول وهندخل مباشرة على مدينة الرحاب مسار حلقتنا النهاردة. وزي ما حضراتكم شايفين ادينا بنلف وداخلين على البوابة، وهي بوابة 6 زي ما قلنا، ومكتوبة اهو دخول زائرين، وفي برضو مدخل للملاك في البوابة زي ما حضراتكم شفتم. دخلنا بالفعل من البوابة وموجودة على يمنا وقدامنا على طول جهاز مدينة الرحاب المشرف على إدارة المدينة. الجزء اللي على يمنا فيه مواقف للعربيات الخاصة بالمول اللي لسه شايفينه من شوية، وممكن طبعا من هنا تخش على المول. زي ما حضراتكم شايفين الشوارع جوه الرحاب يمكن معظمها هتحسوا ان هي متسمية بأسماء أئمة وفقهاء وأصحاب المذاهب الأربعة وغيرهم من الصحابة والأشخاص المؤثرين في التاريخ الإسلامي.
الجزء برضو اللي على يمنا بشوارعه المتفرعة والكتيرة هو جزء خدمي كده مليان مطاعم ومليان كافيهات ومحلات لكل حاجة كان هنزوره إن شاء الله في نهاية رحلتنا، وهو يعتبر السوق التجاري اللي موجود جوه مدينة الرحاب. هحاول في خلال رحلتنا جوه الرحاب ان انا اوضح لكم ارقام الاجزاء السكنيه اللي هنعدي عليها سواء على يمنا او على شمالنا. لكن الرحاب تعتبر اول مدينه سكنيه متكامله بيعملها القطاع الخاص في مصر، وهي بتتقسم من جوه ل10 مراحل او 10 احياء. والرحاب بصفة عامة موجودة على مساحة 10 كيلومتر مربع، وممكن تستوعب في حدود 200 ألف نسمة. زي ما حضراتكم يمكن شايفين الشوارع هنا في الرحاب أضيق من مدينتي بشكل ملحوظ، ويمكن ده بيخلق بعض الزحمة في بعض الأوقات، وخاصة في أماكن المولات أو الأماكن الخدمية زي ما عدينا كده على السوق التجاري أو الجزء اللي كان فيه السوق التجاري. وزي ما حضراتكم شايفين يمكن قدامنا كده منطقة فيها تعتبر منطقة بنوك، ووراها فيها المركز الطبي واللي هنلف كده ونشوفه كمان شوية صغيرين. يمكن دخلنا دلوقتي على شارع طلعت مصطفى، وهو اللي على اسمه الشركة ملكة المشروع هنا، واللي أنشأته وأسسته وهي مجموعة طلعت مصطفى العقارية، واللي من بعد المشروع ده يعني يمكن نقدر نقول نجمها صعد جدا وبقت من أهم الشركات والمطورين العقاريين في مصر. احنا لسه ماشيين في شوارع الرحاب وبنشوف شكل المدينة وشكل مباني المدينة الجميلة على أرض مصر. وصلنا كده لميدان تاني، والشارع اللي على يمنا وشمالنا هو شارع أحمد بن حنبل، وبنلف اهو في الميدان. والمدرسة اللي قدامنا دي هي المدرسة البريطانية في الرحاب. لفينا بالفعل وهندخل كده من واحد من الشوارع الواسعة نسبيا جوه الرحاب، وعلى شمالنا هو كان باين المركز الطبي في الرحاب. لكن الرحاب مميزة جدا في المساحات الخضراء الواسعة، وفي ناس كانت بتسميها المدينة الخضراء، وهي طالما موجودة في التجمع فهي برضو مرتفعة عن سطح البحر أكتر من ارتفاع جبل المقطم في القاهرة. وعشان كده هتحس وانت هنا إن الجو ألطف من جو القاهرة وبالذات بالليل، لكن برضو بتكون هنا معرضة لتيارات الهواء بشكل أكبر. يمكن لسه ماشيين ووصلنا مرة تانية لميدان تاني، وعلى شمالنا شارع أبو حنيفة النعمان، وعلى يمنا شارع أنس بن مالك وهو الشارع اللي دخلنا منه دلوقتي. وعلى شمالنا مجموعة 29 من العمارات جوه الرحاب. ما بين كل مجموعة عمارات بيكون موجود بارك كده للعربيات بيستوعب عدد شقق كل مجموعة. الرحاب كل مرحلة ليها مسجد خاص بيها، بالإضافة لمسجد خاص بالسوق التجاري. ويمكن ميزة المساجد في الرحاب انها واسعة جدا جدا زي ما هتشوفوا كده، ولما هتشوفوا اي مسجد من المساجد هتحسوا ان هو يعني واخد مساحة كبيرة من الارض. عشان كده هتلاقوا المسجد من جوه واسع بشكل كبير. زي ما حضراتكم شايفين احنا طالعين على ميدان اهو يعتبر ممكن نقول عليه ميدان النادي، وقدامنا زي ما حضراتكم شايفين نادي الرحاب الرياضي، هو يمكن من الاندية المميزة جدا. والنادي ليه مجموعة كبيرة من الموهبات، وهو مكان طبعا مثالي لممارسة الرياضة لأهل وسكان الرحاب وكمان سكان أي حد تاني. كان في الأول من شروط عضوية النادي إنه يكون عندك وحدة جوه المدينة، لكن يمكن حاليا الموضوع ده اتلغى وبقى ممكن تشترك في النادي حتى لو ما تمتلكش وحدة في المدينة. لفينا كده من الميدان اللي فيه النادي وبنكمل طريقنا جوه مدينة الرحاب، وما زال نادي مدينة الرحاب هو اللي موجود على يميننا دلوقتي، وسنترال الرحاب هو الموجود برضو على يميننا دلوقتي. وبقينا موجودين في شارع أبو بكر الصديق، وما زال نادي مدينة الرحاب موجود على يميننا. وزي ما هو واضح احنا ماشيين في جوه الشوارع دي، واضح طبعا توفر كل الخدمات جوه المدينة، من خدمات طبية لخدمات رياضية لاتصالات وتسوق. ويمكن واضح ان كمان كل مجموعة عمارات ليها نمط معماري مختلف، وممكن تلاقوا ان ليها لون مختلف عن لون المجموعة العمارات التانية. عايز اقول لكم ان موجود عدد كبير جدا من المولات جوه الرحاب. يمكن اشهرهم مول الرحاب 1 ومول الرحاب 2. مول الرحاب 1 هتلاقي فيه ملاهي اطفال وماكينات صراف آلي ومحلات ملابس ومحلات مفروشات واساس. لكن مول الرحاب 2 هتلاقي ان تركيزه اكتر على الملابس والبنوك. كمان موجود في الرحاب السوق المفتوح، وهتلاقي فيه محلات للحوم والدواجن واللعب والهدايا ومكتبات ومخابز وانترنت كافيه ومجموعة من الورش الحرفية، وحلاقين ومحلات حيوانات أليفة ومحلات خضار وفاكهة وكل اللي ممكن تتخيله. موجود كمان سيتي سكوير مول، وموجود افينو مول، ومجموعة كبيرة من المولات التانية.
ويمكن لو حكينا بقى عن المواصلات جوه الرحاب، فهتلاقي في اتوبيس خاص كده داخلي جوه الرحاب لكل مرحلة سكنية، وفي اتوبيسين بيوصلوك لبره لسراي القبة والمدينة نصر. كمان موجود جوه الرحاب قاعة أفراح ومناسبات، وفي اسم شرطة خاص بالمدينة ونقطة مطافي، وفي محطة بنزين. يمكن احنا بنلف كده وما زلنا جوه شوارع الرحاب وجوه مدينة الرحاب، وبنتفرج بشكل موسع كده على شكل العمارات اللي مميزة جدا، واللي يمكن بتلاحظوا انه انماط او شكل تصميم العمارات مختلف من مرحلة سكنية لمرحلة سكنية تانية. كمان الوان العمارات بيختلف زي ما قلت لكم من شوية صغيرين. عايز اقول لكم انه بقى موجود في الرحاب حاليا شهر عقاري، والشهر العقاري ده افتتح سنة 2019، وده لان الشركة المالكة للمكان هي بتحاول ان هي تحول الرحاب ومدينتي لمدن ذكية بتتوفر فيها كل الوسائل التقنية المتطورة. يعني لو اتكلمنا عن مميزات السكن في المناطق اللي شبه الرحاب وفي الرحاب نفسها، يعني ممكن نقول ان هو الجو المثالي، ممكن نقول الهدوء، ممكن نقول توفر كل الخدمات في مجتمع راقي ومتخطط بشكل عصري، ويمكن متخطط كمان بشكل حضاري زي ما حضراتكم شايفين. وزي ما حضراتكم شايفين ملاحظين الملحوظة اللي قلت لكم عليها من شوية، يمكن الشوارع أضيق بشكل كبير عن مدينتي، لكن زي ما حضراتكم شايفين نظيفة ومتخططة ونسبة التشجير فيها عالية. بنتفرج طبعا على شكل البنى الموحد في الارتفاعات والموحد في الشكل حسب كل مرحلة سكنية. ده بيديك راحة نفسية وإحساس بالاتساع، وكمان بيخلي الشمس تدخل في جميع أنحاء الشقة وبيديلها جو صحي. يمكن العيب الوحيد في الرحاب زي ما قلت ضيق الشوارع، ويمكن طبعا ارتفاع أسعار المباني دلوقتي بشكل كبير، وارتفاع سعر الصيانة، وده يمكن هتلاقوه موجود حاليا في معظم الكومباوندات السكنية. احنا دلوقتي موجودين مرة تانية في ميدان من الميادين اللي بتميز مدينة الرحاب. يمكن أنا لما سألت لقيت إن عدد كبير من الناس بيفضلوا المرحلة الرابعة للسكن في الرحاب، لأنها هادية والناس اللي بتحب الاسترخاء والاستجمام، يعني بعيد عن ضوضاء المدينة، هيحسوا إن فعلا المرحلة الرابعة دي مميزة بشكل كبير. احنا يمكن وصلنا لميدان جديد ولفينا من جواه ودخلنا على شارع طلعت مصطفى، والجامع اللي على شمالنا ده هو جامع باسم منشئ المدينة او اسم الشركة مؤسسة المدينة، وهو مسجد طلعت مصطفى. العمارات السكنية اللي موجودة على يميننا وشمالنا زي ما قلت لكم هي مترقمة بأرقام كده، وبحاول ان انا اوضحها لكم طول ما احنا ماشيين. كان موجود في الرحاب نمطين من الوحدات السكنية، شقق وفلل. الشقق جوه العمارات السكنية اللي حواليها مساحات خضراء وممرات للمشاة بتوصل العمارات بعضها ببعض. يمكن الشقق بتبدأ من 58 متر لغاية 306 متر، وموجود في وسطهم مواقف للسيارات. الفيلات دي بقى بتبقى محاطة بمساحات خضراء، وشوارع اللي جنب الفيلات يمكن بتبقى أوسع، والجناين كمان بتبقى اكبر، وده بيوفر يمكن امن وهدوء وخصوصية اكتر، ويمكن بتوصل المساحات ل 660 متر. احنا داخلين على ميدان تاني من ميادين الرحاب، وقدامنا مول جديد من مولات الرحاب وهو جيت واي مول، وهندخل بقى يمين ويمكن هيكون على شمالنا هو المول، واحنا بقينا موجودين في شارع عمر بن الخطاب. والشارع هنا يعتبر من الشوارع الرئيسية، وهي اللي هتوصلنا على بوابة من بوابات الرحاب. الشارع هنا هنلاقي في نهايته بوابة 13 واللي هتخرجنا على محور محمد نجيب، وموجود في الشارع هنا نقطة شرطة الرحاب وكنيسة السيدة العذراء. وعايز اقول لكم انك لو عايز توصل للرحاب عندك طرق كتيرة. من رمسيس هتركب المترو للمرج الجديدة وتركب اتوبيس من تحت كوبري الدائري للرحاب، او تركب ميكروباص من شارع التحرير لغاية اول مكرم عبيد في مدينة نصر وهتلاقي هناك اتوبيس الرحاب، او تركب ميكروباص من شارع الفجالة في رمسيس لموقف العاشر وتركب ميكروباص من موقف العاشر للرحاب. من مدينة نصر هتركب من مكرم عبيد أو من موقف العاشر للرحاب، ومن العباسية هتركب المترو للمرج وتركب الأتوبيس اللي قلنا عليه، أو تنزل محطة سراي القبة وتركب أتوبيس الرحاب.
زي ما حضراتكم شايفين كده، ادي الكنيسه موجوده على شمالنا، وادي بوابه 13 هي اللي موجوده في وشنا على طول. وزي ما قلت لكم هي موجود كمان على ناصيه البوابه كده على طول محطه موبل الرحاب، وهي اللي موجوده على شمالنا دلوقتي. يمكن محور محمد نجيب ده هو اللي كنا ماشيين فيه في بدايه رحلتنا النهارده. طبعا انا مش هخرج من مدينه الرحاب وهدخل كده من جنب البوابه، وهيكون على شمالنا سور مدينه الرحاب، وهيكون على يميننا مجموعة من الوحدات السكنية اللي موجودة جوه مدينة الرحاب. احنا كده بقينا موجودين على سور مدينة الرحاب، وشايفين السور الشجري المحيط بالمدينة بحيث انه يدي قدر من الخصوصية والشكل الجميل والجو النقي. بس اقول لكم ان اداره المرور التابعه ليها الرحاب هي اداره مرور الشروق، وطبعا مدينه الشروق عموما هي قريبه جدا من المنطقه اللي احنا موجودين فيها. والرحاب على بعد 10 دقائق من مصر الجديده ومدينه نصر، و20 من 20 ل 30 دقيقه من وسط البلد عن طريق الطريق الدائري، ونص ساعه تقريبا للعاصمه الاداريه الجديده. هننتقل من هنا بقى ونرجع مره تانية لعمق الرحاب. احنا كده رجعنا لشارع عمر بن الخطاب، وقدامنا جيت واي مول، وهنلف وهيكون على يمنا وهنكمل رحلتنا جوه الرحاب. في مشروع اسمه امتداد الرحاب، ومشروع اسكان فاخر ومتوسط بتنفذه وزارة الاسكان المصرية عن طريق هيئة المجتمعات العمرانية الجديدة، وهو ضمن المرحلة التاسعة على امتداد الرحاب. يمكن زي ما حضراتكم شايفين كده دخلنا كده من شارع من شوارع الرحاب، وعلى شمالنا الجامع اللي على شمالنا زي ما حضراتكم شايفين اتساع المسجد واتساع الارض اللي واخدها المسجد. المسجد ده اسمه مسجد الرحمن، او اللي بيسموه المسجد الاحمر من لون جدرانه المميزة. وبعديه على طول بيكون على شمالنا مول الرحاب رقم 2 واللي اتكلمنا عنه من شوية. ويمكن زي ما الرحاب فيها مميزات كتيرة، فمن عيوب الرحاب هي ارتفاع تمن الشقق، وتمن إيجار الشقق كمان كبير جدا، وكمان تحكم عدد من السماسرة في موضوع الإيجارات والبيع، وتكاليف الصيانة أو فروق الصيانة هنا مرتفعة. ويمكن الأعباء المادية لتلبية الاحتياجات جوه الرحاب بتبقى كبيرة، وبرضه قلة وسائل المواصلات في بعض الأوقات. ويمكن مع ارتفاع عدد سكان الرحاب وضيق الشوارع فبيخلق زحمة في بعض الأوقات. حبيت خلال رحلتي اننا نشوف مع بعض برضو منطقة الفيلات في الرحاب، وهي المنطقة اللي موجودة على يمنا دلوقتي، ولسه بنتمشى وبنتفرج على الشوارع اللي موجودة، وبنتفرج على معظم المعالم اللي موجودة في الرحاب. وبحاول ان انا اوضح لكم المعالم دي طول ما احنا ماشيين، وطول ما احنا بنتفرج على شوارع المدينة الجميلة على ارض مصر. طبعا واضح ان نسبة التشجير عند منطقة الفيلات اكبر من المناطق التانية، زي ما كنت بقول لحضراتكم من شوية صغيرين. ويمكن زي ما في مدارس كتير في الرحاب، ففي برضه مركزين طبيين ومستشفى الرحاب التخصصي ومجمع عيادات. ويمكن الكابتن محمود الخطيب رئيس النادي الأهلي عامل في الرحاب أكاديمية الخطيب لكرة القدم. زي ما حضراتكم شايفين ما زالت منطقة الفيلات هي اللي موجودة على يمنا، واحنا رايحين مباشرة دلوقتي لمنطقة المطاعم جوه الرحاب، واللي فيها عدد ضخم من كل المطاعم واللي بترضي أذواق كل الناس تقريبا. لو رجعنا لورا بقى مئات السنين وشفنا أسوار القاهرة القديمة واللي يمكن بنوها الفاطميين عند شارع المعز وباب زويلة في المنطقة اللي يمكن معظمنا زارها، كان الهدف من الأسوار ومن الأبواب دي ساعتها أنها تكون حصن دفاعي لمصر ضد الأعداء من الخارج. لكن بعد ما مرت السنين الطويلة دي، يمكن ثقافة الكومباوند انتشرت في مصر بشكل كبير جدا، وبقى في آلاف الكومباوندات في كل حتة وفي كل مدينة. ويمكن نفس الثقافة دي موجودة في قرى الساحل الشمالي مثلا. ومع تحول أسوار القاهرة لمعلم سياحي بنزوره كلنا، الكومباوندات واللي احنا في نموذج منها يمكن أصبحت أسوارها بتمثل الخصوصية، بتمثل الهدوء، بتمثل الأمان لكل اللي ساكنين جواها. وكمان جوه الكومباوند بيكون متوفر جميع الخدمات، فبالتالي انت ما بتحتاجش تخرج بره الكومباوند. يمكن احنا لفينا حوالين مجمع المطاعم اللي موجود جوه الرحاب، وبنكمل رحلتنا جوه مدينة الرحاب الجميلة، وبنشوف مجموعة البنوك اللي موجودة في المنطقة اللي احنا موجودين فيها. وعدينا على عدد من الجوامع، وقدامكم اهو مسجد بلال بن رباح. وهندخل من الشارع هنا وهنلف وهندخل كده نتفرج كده على السوق التجاري. يمكن قدامنا دلوقتي الشارع ده
في نهاية الشارع ده هو البوابة اللي احنا دخلنا منها، وهي بوابة 6. لكن انا هلف وادخل على السوق التجاري عشان يبقى برضو شفنا كده نمط الحياة داخل مدينة الرحاب، وانه زي ما هو متوفر المولات اللي موجودة فيها الملابس والبراندات الغالية جدا، موجود كمان الاسواق التجارية اللي موجود فيها الخدمات اللي كل الناس بتحتاجها. زي ما قلت لكم هتلاقي فيه مطاعم، هتلاقي فيه مكتبات، هتلاقي فيه زي ما قلنا محلات لبيع المستلزمات الخاصة بالحيوانات الأليفة. يعني هتلاقي فيه كل حاجة. برضو زي ما قلت لكم الورش الحرفية، يمكن انت لو جوه الرحاب مثلا عربيتك حصل فيها عطل، فانت محتاج فني يجي يصلح لك العربية في المكان اللي انت موجود فيه. اهو بالفعل دخلنا كده في الشارع او جزء من شارع السوق التجاري، وزي ما حضراتكم هتشوفوا كده او مجموعة كبيرة، مكتبة، محل عطارة، يعني هتلاقي فيه محل نظارات، هتلاقي فيه مغسله، يعني موجود فيه تقريبا كل اللي ممكن الناس تحتاجه، لان انت في الاخر جوه مجتمع سكني، وهتحتاج كل الحاجات دي او كل الخدمات دي بشكل كبير. طبعا الجزء بتاع السوق التجاري ده بيبقى زحمه جدا، وخاصه في المناسبات والاعياد، وسكان الرحاب دايما بيشتكوا من الزحمه دي. ننتقل بقى من هنا ونروح في طريق خروجنا من الرحاب. رجعنا بقى لميدان من ميادين الرحاب الكتيرة جدا والمتسعة بشكل كبير، وجنبينا يمكن أرض ما زالت هيكون فيها مجموعة من الوحدات السكنية الجديدة جوه مدينة الرحاب. واحنا رايحين كده مباشرة على بوابة 20، وهي اللي هنخرج منها في طريق خروجنا بقى من مدينة من المدن الجديدة، واللي أتمنى أن رحلتي جواها تكون عجبتكم. عايز أقول لكم يمكن فكرة الكومباوند ظهرت في مصر في أوائل الثمانينات، لما قررت الحكومة المصرية أن هي تبني تجمعات سكنية لإيواء يمكن سكان المناطق العشوائية، وأن هم يسكنوهم في مناطق يعني أكثر إنسانية. وكان يمكن أبرز تجمع سكني كان موجود في الشيخ زايد، واللي يمكن اتسمت كده عشان المنحة المالية لبناء مدينة يعني بتتناسب مع محدودي الدخل ومساعدة الشباب المقبل على الزواج. ده كان التجمع السكني، واللي اتطور بعد كده وبقى يسكنوا الطبقة الأغنى، وبقى تعريفه إن يبقى محاط بسور وليه بوابات زي اللي موجودة قدامكم، وأمن وحراسة، وموجود فيه كل الخدمات. زي ما حضراتكم شايفين احنا هنخرج بقى مباشرة اهو من بوابة من بوابات الرحاب الكتيرة جدا. يمكن انا اعتقد ان بوابات الرحاب بيوصلوا ل 25 بوابة. احنا خارجين بالفعل من بوابة رقم 20، وهيكون قدامنا مباشرة بنزينة تشيل اوت، وعلى يمنا بنزينة امارات مصر. ويمكن موجود اول ما نخرج من البوابه زي ما حضراتكم هتشوفوا هيبقى في وشنا على طول كده ناحيه الشمال مزار من المزارات الجميله جدا جوه التجمع، وهو فاميلي بارك او حديقه الاسره. من المزارات اللي ادعوكم ان انتوا تجربوها وتيجوا تتفرجوا عليها، هتستمتعوا بيوم رائع جدا انتم وولادكم وزوجاتكم واحبابكم واصحابكم، يعني هتستمتعوا بحديقه الاسره بشكل كبير. احنا خرجنا بالفعل كده على جزء تاني من شارع يوسف السباعي اللي كنا بدأنا منه رحلتنا عند ميدان احمد عرابي. عايز اقول لكم ان احنا لو فضلنا ماشيين في شارع يوسف السباعي ده هتلاقي زي دوار كده او ميدان. لو دخلت من الميدان ده ناحية شمال هنروح مباشرة كده على طريق السويس، وهيكون عندك بقى احتمالات ان انت تروح على مدينتي او العاصمة الادارية الجديدة في طريق السويس، او ترجع مرة تانية من طريق السويس على القاهرة. واتمنى ان رحلتي اللي كانت جوه المدينة دي تكون عجبتكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا اول باول. واتمنى ان انتوا تدعموني وتعملوا لايك للفيديو، لان ده بيفرق كتير جدا في مسألة انتشار الفيديو، عشان اكبر كم ممكن من الناس يتفرجوا عليه ويتفرجوا على جمال مصر. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.